السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وغنكون لكم عواشر مبروكه. اليوم كنصور لكم ان شاء الله ليله عيد الفطر. غادي نشارك معكم بزاف الحويجات ومنهم نتكلم معكم حويجات العيد. ضروري من الفال. خديت شي حاجه قلت ضروري نشاركها معكم. شاركت معكم الحويجات ديال الشهوده وقلت ضروري نشارك معكم الحويجات ديال الكمال. ضروري نشارك معكم الحويجات ديال العيد الكمال ديالهم، ونشارك معكم حتى واحد الحلوه وواحد الكيكه غنوض نديرها ان شاء الله الفطور ديال العيد. المهم نشارك معكم الحويجات. غندير لكم اول حاجه بالبيجامات اللي خديت واحد جوج بيجامات. خديت هذه كيجي بحال هكايا السروال تعرفوني تعرفه كيجي هكا التريكو ديالها هكا الفوقاني، والسروال كيجي بحال هكا. انا نوض نساليو نقيسهم معكم نوريك كيفاش غادي. المهم هذه هي البيجامه الاولى كيفاش كتجي. المهم هو هذا الفوقاني راه كيجي مغاير على التحتاني، راكم عارفين هادو هما ستيل الاولاني، مابقاش كيكون الفوقاني بحال التحتاني هكا. وجات هكا غير ماشيكم يعني صيفيه، شوف ديالها زوين. ومنتو السروال خير صراحه كتجي زوينه مريحه، والسروال فيه جيوبه حتى هي زوينه شي. وخديت هاد البيجامه هادي، راكم عارفين اليوم زعما طوندونس هاد البيجامات ديال صديقات هكا، وانا خديت فيها هاد الشكل هذا ديال الراندا هكايا في الجمال. الاغلبيه كتلقاي دوك البيجامات فيهم ديك السيده هكا. هذه فيها الراندا فيها هكايا، هي غير دومي مونش غير نصكم، وهذا الستريويل ديالها حتى هو من التحت بحال هكا جاي داير وفيه الراندا. وهذه هي البيجامه الثانيه. كتشوفوا كي قلت لكم طوندونس هاد الصديفات، هاد البيجامه ديال الصديفات. نتمنى هذه البيجامه الثانيه. المهم انا خدت ليا غير بيجامه ثانيه، ما خليتش ليا وليت الجلابه. وشنو اخر صايبت بحال هكايا بحال شكل هكا الخفيطان هكايا ديال براندا والفاسي. حتى هو ان شاء الله غادي نقيسو معكم، غتشوفوا كلشي كيفاش غادي يجي. خديت هادي، وضروري من جلدي ما نساوش الشهوده الصباح ديال العيد ما نساوهاش. خيط لها انا بصراحه، هذا انا اللي خيطت ليها. كنت جالسه قلت كان زعما نتلاها فيه نخدموا ليها انا شويه. خدمت لها هذا القفطان هذا هو هكايا بالبال، وخدمت لها بالراندا هكايا بنفس اللون، ودخلت لها العقيق في الزيتي. نورمالمون انا راه خيطت لها قفطان وجلابه ديالو هكذا هي. ساعه ما بقاش ليا الوقت باش انني نلاقي ليها القب ديال الجلابه. قلت ماشي مشكل تلبس هذا، قاديته ليها وجلابه حتى من بعد ونكملها ليها. وخديت ليها هاد البليغه هذه في الزيتي، وفيها هادو في الباج في اللون ديال هذا باش تهرس بيه باش يجي زوين. ضروري باش شهوده هي كلشي. المهم هادو هما كانوا الحويجات ديال العيد، نتمنى انهم يكونوا عجبوكم. وغنوض باش نشارك معكم الحليوه اللي غادي نشارك بصراحه ساهله ديال الدقيقه 90 ديال الساعه الاخرى. وغنشارك معكم واحد الكيكه حتى هي كتجي زوينه الفطور ان شاء الله. المهم البنات المقادير ديال الحلوه اللي غادي ندير دابا اللي هي غنحتاجو هنايا كاوكاو محمر ومطحون، محيدين القشره ومطحون، هينريس راكم كنا كنعرفوا داك الكاطو ديال الدراري الصغار. غادي نطحنهم حتى هما وغادي نخلطهم هكايا مجموعين. تقريبا انا خديت كيلو الا ربع ديال الكاوكاو مع شي 4 لبكيات ديال هذاك الكاطو هينريس، وطحنتهم هكا وخلطتهم باش انني غندير الخليط نعقدو. شنو غادي ندير هنايا؟ تقريبا هنا درت 2 معالق ديال الزبده دايبه باش نخلط.
غنزيد معلقه ديال العسل، نخلط هاد المقادير هادي باش نشوف شحال غنزيد. وغادي نزيد شويه ديال الشوكولا طارتيني زعما بالدهن، وديك الساعه غادي نشوف شحال خصني نزيد باش نقدر نعقد ليا هاد الخليط هذا، وغادي نديرو في هاد السيليكون هذا. صافي البنات، ها هو من بعد ما خلطت الخليط كيف كتشوفوا كيفاش كيجي كيبدا يتجمع ليا بحال هكايا. صافي راه كنعرف ان صافي راه وجد. صافي دابا غادي نبدا نشكلو في هاد السيليكون ديالي هكا على هاد الشكل. تقدروا ديروا نتوما اي سيليكون عندكم في الدار. وصافي دابا من بعد ما كملتها غادي ندخلها للمجمد حتى تشد راسها، غنخرج باش انني نديرها في شكلاط. بالنسبه لهذا من بعد ما خرجتهم من المجمد ها هما بهذا الشكل. هنا دوزت الشوكولاط كحل، غادي نوضعهم هنايا. صافي غادي المهم غادي نغطسهم في الشوكولاط هكا كاملين. صافي هنا نزينهم بهاد الكركاع. تقدروا تزينوهم باش ما بغيتو عطيني هي بان باش ما بغيتو بحال هكا. غادي نحط وغنمشي بحال هكايا بالشوكولاط دايب هكا فوقهم نزينو. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. صافي غادي نخليهم في الثلاجه يبردوا تنقدموهم. بالنسبه للشكل الثاني نفس المقادير اللي غادي ندير. شنو غادي نحتاج هنايا؟ ذوبت شوكولاط الكحل. تقدروا ديروا اي شوكولاط نتوما بغيتو. تقدروا ديروا الكحل الابيض اللي بغيتو. كيف ناخذوا شويه ديال الشوكولاط اللي نديروا غادي نوزعوها هكا على المول مزيان. غادي توزع، غيجي على المول كامل من الفوق ومن تحت. صافي بحال هكا. صافي غنكمل هاد السيليكون كامل وغنوريكم من بعد شنو غادي ندير ليه. وهذه الثاني من بعد ما درت هذاك الشوكولاط تاعو وزعته كامل درته في المجمد حتى جمع ليا مزيان. دابا غنضيف ليه هذيك الحشوه اللي كنا صايبنا في الاول كامله، وغنعاودو نسدو من الفوق بالشوكولاط باش تجي هي مغلفه بالشوكولاط. صافي بالنسبه لهذه كيفاش ندير التزيين، غنزيد غير شي شويه ديال الشوكولاط هكايا في هاد التقيبه اللي بقات الوسط. غنزيد شويه ديال الشوكولاط هكا باش ندير هاد الحبيبات هادو ديال الالوان. تقدروا تزينوها باش ما بغيتو. انا ضفت هاد الشوكولاط هكايا غير باش يشدوا ليا باش ما حيتش عارفين دابا شوكولاط جامد ما غاديش يشد ليا هاد الحبيبات هادو. باش نصايبوا الكيكه ديالنا شنو غنحتاج هنايا؟ تقريبا 150 غرام ديال التمر هكا محيد ليه العظم. غادي نزيد عليه 2 كيسان وربع ديال الحليب دافي وغنخليه راقد فيه.
نخليه يرقد فيه، وشنو نخليه بجنب يرقد حتى يرطب فيه التمر يرطب مزيان. غادي نحتاج ياغورت ديال الفاني، 3 المعالق كبار ديال الكاوكاو محمر ومطحون بقشورو، كاس ديال الزيت، كاس الربع ديال سنيده، 2 بيضات، 2 خمارات، وساشي ديال الفاني، وشويه ديال الملح والدقيق. الا كانت عندكم شي نسمه اخرى بغيتو تزيدوها تنسموا بها تزيدوا، تقدروا تزيدوا قشور الحامض، تزيدوا قشور الليمون اللي كان عندكم ضيفوه. صافي من بعد غادي ندوز باش انني غادي نصايب نخلط الخليط ديالي. حنا غادي نديرو في الخلاط هكايا الكهربائي. غادي نضيف 2 بيضات، غادي نضيف هاد الساشي ديال الفاني، وغادي نزيد سنيده، وغنخلطوا هاد المكونات هذه الاولى بوحدها، وغنزيد قبيصه ديال الملح. غادي نخلطوا هاد النواشف هادو هكايا بوحدهم، غادي نطربوهم، نطربوا البيض بوحديتو، عاد من بعد نزيدوا الشيء الاخر. غادي نزيد ما قلت لكمش، غادي نضيف الكاوكاو، الزيت، كاس ديال الزيت، وغنزيد ياغورت ديال الفاني، وغادي نزيدو هذاك الحليب والتمر. صافي غنخلطو هادشي مزيان. صافي ها هو الخليط من بعد ما طحناه كيفاش كيجي. غادي نبقى نزيد ليه الطحين هكا تدريجيا شويه بشويه تنشوف الكيكه ديالي وصلت لداك القوام اللي انا باغا. غادي نضيف هاد 2 ساشيات، صافي غادي نبقى نخلطو. بونايه في المول، المهم كديروا نتوما المول اللي كان عندكم و الشكل اللي بغيتو، اللي توفر عندكم، داير طويل اللي كان. وتزين عشان كيبقى في مكان. انا دابا هنايا غادي نزينها بصوص كراميل، تقدروا تخليوها غير هكاك عاديه ما تزينوهاش. المهم ملي نوصلوا لمرحله تزيين ديك الساعه هضره اخرى. ممكن دابا الكيكه ندخلوها للفران، انا ديجا مشعل الفران يسخن. نضربوها هكا باش يخرج منها داك الريح وتقاد الفورمه ديالها. هنا البنات غادي نوجدوا صوص كراميل باش نزينوا الكيكه ديالنا. راه طابت كنخليوها تبرد دابايا، عاد نقدروا نزينوها بصوص كراميل، ولكن خصو يكون سخون. صافي غنخليو هذا الكاس ديال سنيده حتى يتكراميليزا، عاد نضيفوا عليه المكونات الاخرين. صافي البنات من بعد ما كتشوفوا ديك السنيده هي تكراميليزات غادي نضيف عليها ضفت عليها هنايا كاس ديال الماء. واخا تحجر البنات ما تخافوش راه تعاود تطلق، حيت غير هذاك لو شوك ديال سنيده كانت بارده كراميليزي مع ضفت ليها الماء بارد. تخافوش خليوها. صافي كيف كتشوفوا ها هو دابا ديك السنيده عاودت دابا. دابا شنو غادي نضيف؟ غادي نضيف 4 المعالق ديال الحليب،
وغادي نضيف ياغورت مسوس وصافي. غنستمروا بالتحريك حتى تولي لنا على شكل كريمه. صافي غنزينوا بها الكيك ديالنا. صافي من بعد ما هذاك الخليط ديال دانون تجانس ليا غادي نضيف معلقه ديال الزبده وقبيصه ديال الملح. صافي وغادي نخلط وغنبقى نخلط حتى نوصل لهذاك كيفاش بغيت نقول لكم، كيفاش انا بغيت الكريم كراميل ديالي يكون عاقد بزاف ولا عاقد شويه، يعني التكستور اللي نتوما باغين عاد تطفيو عليه. صافي هذاك الكريم كراميل ديالي هو وجد. دابا غادي نديرو غادي نكبو فوق هاد الكيك ديالي بعد ما بردات. نحاول نوسعو حتى التبصيل. دابا هي هبطات من الوسط حتى التبصيل غارق بقى كيتجمع هادشي غير هنا. صافي غنزينها هكايا بكريكات. ومهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال هذوك الحليوات اللي كنت صايبت. من بعد ما زينتها بدوك الحويبه ديال هكايا. هذه بدات هنايا في هاد القويعطات هادو. هذه الكيكه من بعد ما وجدات خليوها تبرد نيت. وصافي هادو هما التحضيرات اللي كنت وجدت. نتمنى انهم يعجبوكم صراحه. كتجي هذه زوينه مذاق ديال الكركاع مع التمر مع كاوكاو كيجي زوين. خصكم تجربوها. وهادو ساهلين الناس. دابا كنصور لكم الفينال ديال الفيديو. صافي الفينال ديالي حتى انا صافي عييت ما بقيتش قادره نهضر. صافي تخسخت عييت. تصوروا دابا كنصور لكم شحال الساعه دابا 5 قل قسمين. المهم كان جاني الجوع وجدت هاد الباط هادو سلقتهم وضفت عليهم زدت عليهم شويه ديال الطون زدت بهم. صافي سيريت كلشي كيف وريتكم هذيك الكيكه ديالي والحلوه. هي بصراحه ما بديتش تعطلت حيت ما بديتش انايا بكري. ما بديتش بكري توجد. وفي السيليكون عندنا وحده من داكشي علاش كانوا بزاف كانوا غيعاونونا. المهم هنا غادي نخليكم وغادي نقول لكم سلام عليكم ومبروك عيدكم. ان شاء الله الا كتاب غادي نصور لكم نهار العيد كيفاش غادي يدوز عندنا ان شاء الله. نتمنى. والبنات بغيتكم تخليو لي في التعاليق بالنسبه للبيجامات انه وحده زعما كيفاش جاوكم وانه وحده اللي زوينه فيهم. ما تنساوش لايك وتشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش و تهلاو فراسكم ومبروك عواشركم. يلا باي باي.